السلام عليكم ورحمة الله أعزائي عزيزتي متتبعي قناة أيادي مات. في هذا الفيديو غنتطرقوا لتصحيح التمرين الثالث من الدورة العادية 2020 ديال الامتحان الوطني الدورة العادية 2020. صححنا التمرين الأول والثاني اللي ما شافهمش يمشي يشوفهم. ومور هذا إن شاء الله ديروا لايك ودعمونا بجيم باش يوصلكم الفيديو اللي جاي ديال الدالة ديال البروبليم. إذا دابا غنتطرقوا للتمرين الثالث. قلت واخا هو عندي هنا باللغة الفرنسية، يعني خديت أنا امتحان ديال الخيار الفرنسي، ولكن هو نفس لي زينونسي. إذا حنا غنصحوه باللغة العربية والفرنسية باش تستافدوا جميعا إن شاء الله. إذا يقول التمرين: On considère la fonction numérique g définie sur 0 plus l'infini par g de x est égal à g de x moins 2 moins ln de x. يعني نعتبر الدالة العددية g المعرفة على صفر بلس لانفيني بما يلي: بين أن مهما يكون إكس ينتمي لصفر بلس لانفيني عندي جي بريم دو إكس يساوي جذر إكس ناقص واحد على إكس. ألوغ لدينا جي دو إكس. ألوغ exercice 3, premièrement A. Nous avons g de x تساوي جوج جذر إكس ناقص جوج ناقص الان دي اكس. اذا طلب مني نبين على ان جي دي اكس تساوي هاد الداله هادي جي اشاره دو اكس يساوي جوج جذر اكس ناقص جوج ناقص الان دي اكس اشاره، يعني تساوي جوج جذر اكس اشاره هي جوج جذر اكس هو واحد على جوج جذر اكس، الإشارة ديال جذر اكس هي واحد على جوج جذر اكس، ناقص جوج طبعا هي صفر، الإشارة ديال عدد كما كان هو صفر، والإلين دو اكس هي ناقص الإلين دو اكس الإشارة ديالو هي واحد على اكس sur moins 1 sur x. Alors je simplifie par 2, ça reste quoi? 1 sur la racine de x moins 1 sur x. Alors je rends là au même dénominateur, je multiplie par la racine de x en haut et en bas, serait égal à la racine de x sur la racine de x fois la racine de x, la racine de x au carré est x, moins 1 sur x. Donc g' de x, donc g' de x يساوي جذر x ناقص واحد على x. وهذه هي النتيجة المطلوبة مني. إذا ندوزو للسؤال باء. السؤال باء يقول: montrer que g est croissante sur 1 plus l'infini. بين على أن g تزايدية على واحد بلس لانفيني. ألور باش نبينو على أن g تزايدية على واحد بلس لانفيني خصنا نبينو على أن g إشارة تكون موجبة. إذا على المجال sur l'intervalle 1 plus l'infini، على المجال واحد بلس لانفيني، عفوا واحد بلس لانفيني، لدينا اش؟ لدينا اكس أكبر من واحد، لأن من واحد بلس لانفيني لدينا اكس أكبر من واحد. إذا جذر إكس إذا درنا الجذر هنا، لأن خصني نوصل نأطر هذه، وعندنا بعد إكس راه أكبر من صفر، هذه أكبر من صفر. إذا الإشارة ديال جذر إكس إشارة هي الإشارة ديال جذر إكس ناقص واحد. إذا الجذر ديال إكس منه يعني جذر إكس أكبر أو يساوي من جذر واحد هو واحد، يعني جذر إكس ناقص واحد، جذر إكس ناقص واحد أكبر من صفر أو يساوي، طبعا معليش، أو يساوي صفر. إذا إلا كان أي جذر إكس موان زان أكبر من صفر، إذا جي بريم دي إكس قلنا ولدينا إكس أكبر من صفر، إذا جي بريم دي إكس أكبر أو يساوي صفر، ومنه اف تزايدية، ومنه جي عفوا جي تزايدية
على واحد بليس لانفيني. إذا أمر السؤال الثاني، أو لا السؤال الصي عفوا، يعني جيم واحد الصي. On déduit que pour tout x de 1 plus l'infini, l'un de x est compris entre 0 et 2 la racine de x. يعني استنتج على أن على لكل x من 1 بلس لانفيني لدينا ال n دو x محصورة ما بين 0 و 2 جذر x، وعطاونا بلي 2 جذر x ناقص 2 أصغر أو يساوي 2 جذر x. إذا نحن لدينا ما يكون x ينتمي لواحد بلس لانفيني كنعرف بلي x أكبر، ما يكون x ينتمي لواحد بلس لانفيني، إذا x أكبر من واحد أو يساوي واحد. إذا ال n دو x أكبر أو يساوي ال n دو واحد. علاش؟ لأن ال n دو x ال n دالة تزايدية، لأن ال n دالة تزايدية. إذا ال n دو x أكبر أو يساوي صفر، car la fonction ln est croissante. الوغ ثانيا دابا حنا بينا هاد المتراجحة هادي، هاد لا متساوية هادي، دونك خصنا نبينو هادي ln دو x. دونك montrons que لنبين أن ln de x est inférieur ou égal à 2 جذر x. ولهذا غنحسبو هنايا جيد واحد، لدينا جيد واحد يساوي 2 جذر واحد ناقص 2 ناقص ln دو واحد يساوي جذر واحد في 2 هي 2 ناقص 2 ناقص ln دو واحد هي صفر. إذا 2 ناقص 2 هي صفر، معناه أن جيد واحد يساوي صفر. ولدينا مهما يكون x ينتمي لواحد بلس لانفيني، x أكبر من واحد، معناه أن جي دو x، لأن بينا بلي جي تزايدية، قلنا بلي جي تزايدية، إذا جي دو x أكبر من جي دو واحد. ألوغ جي دو واحد قلنا هي صفر، راح حسبناها دابا، و جي دو x هي اش؟ هي 2 جذر x، 2 جذر x ناقص 2 ناقص ln دو x، معناه أن 2 جذر x ناقص 2 جذر x ناقص 2 أكبر أو يساوي، إلا جبت ln دو x لهنايا تصبح لي ln دو x. ألوغ لدي هاد 2 جذر x ناقص 2 هما عطاوها لي في أصغر من واحد، هادي أصغر من 2 جذر x، أصغر 2 جذر x ناقص 2 أصغر من 2 جذر x. إذا غنكتب هنايا أصغر من 2 جذر x، 2 جذر x ناقص 2 أكبر أو يساوي ln دو x. ومنه فإن إلا كانت ln دو x أصغر من هذه وهذه أصغر من هذه، معناها أن ln دو x أصغر من، أي ln دو x أصغر من 2 جذر x. وبالتالي يعني عندنا جي دو x، عفوا ln دو x، بينا على أن ln دو x أكبر من صفر و ln دو x أصغر من 2 جذر x. إذا وبالتالي فإن مهما يكون x ينتمي لواحد بلس لانفيني أو لكل x من واحد بلس لانفيني، لدينا ln دو x محصورة ما بين صفر و 2 جذر x. هذه هي النتيجة اللي مطلوبة مني. إذا الضي، لا كيسيون نيميرو الضي، montrer que pour tout x de
1 plus l'infini لكل x من 1 plus l'infini x أس 3 ln du x أس 3 sur x au carré محصور ما بين 0 و 8 على جذر x. alors حسب واحد حسب السؤال C لدينا ln du x. alors selon la question D, la question C, la question petit c لدينا هنا يكون x ينتمي لواحد بليس لانفيني لدينا ln du x محصور ما بين 0 و 2 جذر x. إذا إلا رفعت هذه أس 3 هنايا باش نأطر دابا هذه خصني نرفع هذه أس 3 معناه أن ln du x هنا عندي أو يساوي عفوا ln du x أس 3 inférieur supérieur ou égal à 0 أس 3 c'est 0 inférieur ou égal à 2 جذر x أس 3. donc ln du x أس 3 ln du x أس 3 sur x au carré, ce qu'on m'a demandé, sur x au carré. علاش؟ لأن x au carré عدد موجب، لأن x أكبر من محصور يعني x ينتمي لواحد بليس لانفيني وأصلا هو مربع، إذا كما كان غيكون أكبر من 0 ومحصور ما بين 2 جذر x 2 جذر x أس 3 على إكس مربع. يلا غنحسب هذه دابا، هذه هي اللي مطلوب مني أصغر أو يساوي 0 ln du x أس 3 sur x au carré. خاصني نحسب هذه 2 أس 3 هي 8 جذر x أس 3 هي x جذر x لأن جذر x في جذر x هي x جذر x على x au carré. ألور واحد x هنا غنعمل بها غنختزل بها عفوا. شنو يبقى لي؟ يبقى لي جذر اكس على اكس، جذر اكس على اكس هنا اكس هي جذر اكس في جذر اكس، غنختزل بوحده شنو يبقى لي 8 على جذر اكس. اذا ln دو اكس أس 3 على اكس مربع محصور ما بين 0 و 8 على جذر اكس. هذا هو اللي مطلوب مني هنا. et on déduire que la limite x أس 3 sur x au carré tend vers plus l'infini. Alors on en déduit que هذه tend vers 0 هذه la limite quand x tend vers l'infini, la limite quand x tend vers plus l'infini ديال 8 على جذر x est égal à plus l'infini عفوا est égal à 8 sur plus l'infini donc est égal à 0. الور إلا كانت هاد الدالة هادي محصورة ما بين 0 و 0 معناه أنها ستنفير 0 ضروري حسب مصادق التقارب. d'après les critères de convergence nous avons si une fonction f compris entre deux fonctions qui tendent vers 0 donc il tend vers 0 qui tendent أصلا qui tendent vers un nombre L si un محصورة ما بين Vn و Wn أو لا دبليو إكس ولا إن ولا إلا كانوا هادو بجوج طون فيغ واحد سيغتان إل معناه أن هادي أوتوماتيكمون طون فيغ إل. ألوغ سولون لي كريتير دو ديفيرجونس حسب مصادق التقارب حسب مصادق التقارب selon les critères de convergence nous avons la limite quand x tend vers plus l'infini ديال ln de x أس 3 sur x au carré est égal à 0. Alors je passe à la deuxième question. La deuxième question dit montrer que la fonction g telle que g de x est égal à x facteur de moins 1 plus 4 tiers la racine de x moins ln de x est une primitive de g sur 0 plus l'infini. Avec g, il y a dit g est égal à 2 la racine de x moins 2 moins ln de x. Alors c'est quoi g est primitive de g? C'est-à-dire g dérivée est égal à g. On voit la dérivée de g
هي اللي خصني نجبر تساوي جي. دونك جي دو إكس إت إيكال جي دو إكس إت إيكال à إكس فاكتور موان 1 زائد 4 على 3 جذر إكس موان ln de x. Donc g prime de x serait égal à هذه عندي دالة f في الدالة g غنعتبر هذه f فوا g إلا غنطبق القاعدة ديال f فوا g تيكال f بريم g بلس f g بريم. دونك f بريم g هي x بريم g هذه كاملة هي موان 1 بلس 4 تيير racine de x moins ln de x plus f g prime plus x g prime il y a moins 1 plus 4 tiers racine de x moins ln de x prime. Alors là c'est égal x prime il y a 1 دونك شنو بقى لينا هذه تجي واحد نضربها في هادشي كامل غيبقى لي هو هادشي هذا. دونك ناقص واحد زائد 4 على 3 جذر إكس ناقص ln دو إكس زائد إكس هادي عامل ناقص واحد الديريفي ديالها هي زيرو 4 على 3 غنديرها 4 على 3 وجذر إكس الديريفي ديالها هي 1 على 2 جذر إكس ناقص الديريفي ديال ln دو إكس هي 1 على إكس. يلا نخرج هادي دابا تساوي ناقص واحد زائد 4 على 3 جذر إكس ناقص ln دو إكس زائد 4 على 3 إكس أو 4 إكس على 3 مضروبة في 1 على 2 جذر إكس. إكس في 1 على إكس ناقص إكس في 1 على إكس هي 1 إكس في 1 على إكس هي 1. ألور دابا ناقص واحد ناقص واحد هي ناقص 2. Alors, là, moins ln de 2, ln de x, plus 4 tiers la racine de x, plus. Alors là, je simplifie par 2, ça reste 2x, ou la 2 tiers, x sur la racine de x. x على جذر x هي اش؟ عفوا هذه انا حسبتها هنا. الور اكس على جذر اكس هي اللي حسبنا قبيله تساوي لنا جذر اكس. اذا 4 على 3 جذر اكس زائد 2 على 3 جذر اكس هي شنو هي؟ هي 6 على 3 جذر اكس و 6 على 3 هي 2 جذر اكس. دونك ايت ايكال ا موان 2 بلس 2 جذر اكس موان ln دو اكس وهذه هي جي دو اكس. فوالا 2 جذر اكس ناقص 2 2 جذر إكس ناقص 2 ناقص ln دو إكس. دونك est égal à G de X. Alors G prime de X est égal à G de X ومنه G كبيرة هي دالة أصلية للدالة G de X. G est une primitive de G de X. Donc G est une primitive هي دالة أصلية est une primitive de G de X. Alors la dernière question, calculer l'intégrale de 1 à 4 de G de X dx. Alors 2 ثانيا l'intégrale أو التكامل من 1 ل 4 de G de X dx est égal à l'intégrale de G de X لأن احنا بينا بأن G de X هي الدالة الأصلية دو G de X. إذا G de X هكذا ديال من 1 ل 4. إذا بقى خصني نعوض دابا نعوض G de X بالقيمة ديالها يساوي ها G de X هي X facteur de moins 1 plus 4 tiers G de X moins ln de X
de 1 à 4. Alors je remplace maintenant 4x x هي 4 دونك 4 عامل ناقص 1 زائد 4 على 3 جذر 4 ناقص الإلين 4. ناقص 1 عامل ناقص 1 زائد 4 على 3 جذر 1 هي 1 ناقص الإلين 1 هي 0 دونك تساوي ناقص 4 زائد 16 على 3 4 في 4 هي 16 زائد 16 على 3 جذر 4 هي 2 ناقص 4 إلين 4 زائد 1 ناقص 4 على 3 تساوي ناقص 4 زائد 16 في 2 16 في 2 نعم هي 32 على 3 ناقص 4 إلين 4 3 على 3 ناقص 4 على 3 هي ناقص 1 على 3. الوغ 32 ناقص 1 هي 16 على هي 31. نعم 32 على 3 ناقص 1 على 3 هي 31 على 3 زائد ناقص 4 هي ناقص 12 على 3 ناقص 4 إلين 4. الوغ 31 ناقص 12 على 3 تساوي 19 على 3 ناقص 4 الإلين 4. وهذه هي تكامل ديال جي دو إكس دي إكس من 1 ل 4. خليها له هكا من الأحسن، لأن علاش؟ لأن في لابليكاسيون نيميريك ما عطانيش الإلين 4. إلا بغيت نخليها له هكا من الأحسن، ولا جيت نحسبها في الماكينة نشوف الإلين 4 كيعطيني في لا ماشين هكا مباشرة غتعطيني حوالي تقريبا 0.788. من الأحسن نخليها له هكا. يلا شكرا على تتبعكم، وديروا لنا لايك وتابوناو في هاد لاشين باش يوصلوكم الفيديوهات الجايه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.